Good morning girls. أهلا وسهلا بنات. رجعنا لليونت 5 lesson 2 healthy habits بالكتاب الطالب student book page 59 page 59. عندنا هنا راح نسوي summary، راح نسوي ملخص عن الموضوع اللي أخذناه الدرس الماضي اللي هو المودal verbs، وبنفس الوقت راح نطبقه. موجود عندنا درس بالكتاب اسمه healthy habits، راح نقرأ وننتبه على المودal verbs، الموضوع اللي شرحناه البارحة. Read and choose the correct words to complete the conversation. مطلوب من عندنا هنا نقرأ ونختار الكلمات اللي مطينا اياها هنا حتى نكمل الconversation. conversation يعني المحادثة. هنا عندنا محادثة بين ليلى ورشيد. ليلى: You don't have much energy at the moment, do you رشيد؟ ليس لديك الطاقة الكافية في الوقت الراهن أو في الوقت الحالي. هل لديك يا رشيد؟ You are right ليلى. I never feel very energetic. أنت على حق يا ليلى. أنا أبداً ما أحس إنه عندي energetic يعني نشيط. I think perhaps you are eating the wrong kind of food. أعتقد لأنك جاي تاكل نوع الأطعمة الغلط. wrong الW ما تلفظ. Really حقاً. Yes, your coach and I have decided to give you a special diet. المدرب مالتك وأنا قررنا إنه نسوي لك دايت خاص، يعني نمط من الأكل الخاص بيك. I have written a list of food. لقد كتبت قائمة بنوع من الطعام that you can and can't eat، الذي باستطاعتك وليس باستطاعتك أن تأكله. هنا رجعنا لاستخدامات الكان. هنا نشمطينا permission هنا جاي يعطينا إذن بأنه أكو أشياء نقدر ناكلها وأكو أشياء ما يقدر ياكلها. Have a look at it. انظر إليها. This is ridiculous ليلى. هذا سخيف. ridiculous سخيف ليلى. I can't eat burgers. لا أستطيع أن أكل البرجر، يعني اللف الهمبرجر. لا أستطيع. I can't eat burger. هنا عندنا القدرة can't eat burger. I mustn't eat chips. أنا لازم ما أكل chips، يعني لازم. هنا عندنا إلزام يعني قانون. أنا جاي أسوي دايت وما يصير آكل chips. I must avoid fried food. يجب علي أن أمتنع عن الأكل المقلي. fried معناتها مقلي. must avoid لازم أبتعد عن، أتجنب. لازم أتجنب. هنا عندنا إلزام. But there are lots of things you can eat. ولكن هناك العديد من الأشياء يمكنك أن تأكلها. You can have عندنا هنا you can have مثلا chicken for example with potatoes and green فراغ. هنا مطلوب من عندنا 3 أشياء. إيش عندنا بالخيارات؟ عندنا grilled وعندنا vegetables وإيش عندنا بعد؟ وعندنا boiled اللي هو المسلوق. You can have مثلا grilled chicken يعني دجاج مشوي. grilled chicken for example.
with boiled potatoes وبطاطا مسلوقة and green vegetables خضروات خضراء. الدور يجينا رشيد يقول Can I drink lemonade? Can I drink lemonade? هل أستطيع أن أشرب الليمونادة؟ No, you can't. لا تستطيع. You must drink lots of water. يجب عليك أن تشرب الكثير من الماء. In fact, في الواقع, you should drink 8 glasses of water a day. يجب عليك أن تشرب 8 قلاصات من الماء في اليوم. هنا عندنا شنو؟ should. ما استخدمنا الماست، استخدمنا الشود. ليش؟ لأن جاي يعطي شنو؟ نصيحة. هنا عندنا نصيحة، بس هنا ايش عندنا؟ must drink lots of water. هنا عندنا إلزام، هذا قانون، لازم نشرب هواية من الماء حتى ما توقف الكلى. فيقول له في الواقع you should drink 8 glasses of water a day. فجاي تقول له إنه ممنوع، لازم تشرب ماي، وإنت لازم تشرب 8 قلاصات. بالأولى جاي تعطي إلزام، وبالثانية جاي تعطي نصيحة. And another thing, Rashid, you shouldn't go to bed late. وشيء آخر يا رشيد، يجب عليك. هنا شنو؟ جاي تعطي هم نصيحة. You shouldn't، يجب عليك ألا تذهب إلى الفراش متأخرا. How many hours should I get؟ هنا جاي يسأل، عندنا نقولها كم ساعة لازم علي أن أنام. جاي يسألها إنه ايش تعطي، هي شو تنصحه؟ At least 8 hours a night. على الأقل 8 ساعات في الليل. في الليل يعني نوم الليل ما يتعوض بالنهار. هذا الموضوع اللي أخذناه الدرس الماضي، سوينا له عبارة عن summary. can't, mustn't means someone is not allowed to do something. عندنا قلنا can't، عندنا هنا قلنا can't والmustn't معناتها أن الشخص غير مسموح له أنه يسوي العمل أو يقوم بالشيء. هنا قلنا على القدرة. After a modal verb we use the infinitive with or without to. قلنا شغلة ثانية أنه دائما ورا المودال verb، ورا الأفعال المساعدة، يجي دائما الفعل في حالة المصدر. We add do أو do not and add an s to the third person singular of modal verbs. دائما لما نضيف النوت إيش نستخدم؟ نستخدم اس الشخص الثالث مع المفرد، المفردة، الضمائر المفردة اللي هي الهي والشي والإت. المust يصير mustn't، is stronger weaker than should لو shouldn't. منو تعتقدون إنه هي الأقوى؟ قلنا دائما المust اللي هي إلزام، أما الشود اللي هي suggestion والاقتراح، الاقتراح والنصيحة. فإذا المust دائما تكون أقوى من الشود. نشوف الصفحة اللي وراها lesson 3. هذا كان lesson 2 كان عبارة عن summary للموضوع اللي أخذناه. هسه عندنا she has to wear a uniform. يجب عليها أن ترتدي wear a uniform. Match 2 sentences to each picture. هنا عندنا جمل ويقول لنا إنه نسوي match جملتين لكل صورة. Match 2 sentences to each picture.
She has to be good with her hands. She has to be good with her hands. يعني هي لازم تكون شاطرة باستخدام إيديها. Which picture? Which picture? Number 3. Number 3. They don't have to wear suits and ties. They don't have to wear suits and ties. هم لا يجب عليهم ارتداء القاط والربطة العنق. من هم؟ مثلا عندنا هنا الويت ليفتر اللي هو حامل الأثقال والباسكت بول بلايرز. هنا عندنا الباسكت بول بلايرز أو هو لاعب كرة السلة، فهذا ممكن ينطبق على الاثنين. He has to be very fit and healthy. He has to be very fit and healthy. يجب عليه أن يكون fit معناتها رشيق and healthy وصحي. هنا هم تنطلق على basketball player. They have to eat a lot. They have to eat a lot. يجب عليهم أن يأكلوا كثيرا. من هم لازم يأكلون هواية؟ الويت ليفترز. الويت ليفترز دول اللي يحملون أثقال. She has to wear a uniform. يجب عليها أن ترتدي اليونيفورم. من هي؟ الفلايت attendant مضيفة الطيران. Flight attendant. She doesn't have to sit at a desk and use a computer. ليس مطلوب من عندها أن تجلس على الطاولة وتعمل بالكمبيوتر. من هي؟ الهير دريسر. هي صالون، يعني ما تحتاج الكمبيوتر ولا تحتاج تقعد على طبلة. She doesn't have to pay for plane tickets. لا يجب عليها أن تدفع plane tickets. يعني شنو؟ تيكت مال طيارة اللي هي flight attendant، تسافر بدون تيكت مال طيارة. He has to have a healthy diet. He has to have a healthy diet. يجب عليه أن يأكل أكلا صحيا. تنطبق على الويت ليفتر والباسكتبول بلاير. هنا عندنا who said that. Who said that. Match the people above to their words below. هنا عندنا قلنا الأربع أشخاص اللي هم الويت ليفتر، الحامل الأثقال، والباسكتبول بلاير اللاعب كرة السلة، الهير دريسر الصالون، وعندنا الفلايت اتندنت. عندنا هنا مقولات ولازم نقول من هم اللي قالوهم. قال هاي المقولات: I have to fly to Dubai twice tomorrow. يجب علي أن أطير مرتين إلى دبي غدا. من هي؟ طبعا flight attendant. Number 4. We have to eat 14 eggs for breakfast this morning. يجب علينا أن نأكل 14 بيضة للفطار breakfast في هذا الصباح. من هو؟ أكيد حامل الأثقال يحتاج بروتين زايد. Do I have to play in the match next Saturday? هل يجب علي أن ألعب في المباراة match next Saturday في السبت القادم؟ إذن هو منه؟ الباسكتبول player. رقم 4. I didn't have to go to work yesterday. The salon was closed. لم يكن يجب علي الذهاب إلى العمل البارحة. لقد كان الصالون مغلقا. من هي؟ الهير دريسر of course. عندنا هنا expressing necessity have to plus infinitive. have to plus infinitive. هنا necessity معناتها الضرورة. الضرورة. We use have to say that something is necessary now or in the future. نستخدم have to لما نجي نحكي على شيء مهم في